الأخوات والإخوة، لا يليق بنا أن نتبنى شيئا غير خطاب الإيجابية. اليوم تنقدموا الحصيلة ديالنا، تنفتخروا ونعتزوا بها، وكنطالبوا بالمزيد، وكنطالبوا بأننا نحققوا المكتسبات لفائدة الناس اللي داروا فينا الثقة ونزيدوا لقدام. ولكن كنعرفوا حتى إلا طلبنا كنعرفوا كيفاش نطلب وكيفاش نترافع وكيفاش ندافع عن القضايا العادلة ديال المنطقة ديالي، ولكن تنديرها في القالب ديال الإيجابية بهذه القيم اللي تكلمت عليها ديال الصبر وديال الترافع وديال نقبطوا في هذيك يعني الجمرة مهما كانت حارقة ديال تدبير الشأن المحلي والشأن العام، ولكن كنزيدوا للقدام بتفاؤل. اليوم كان الطلب الرئيسي والأساسي ديال المنطقة ديالنا قبل الطريق، قبل ال terrain، قبل هذا هو الماء. كان هذا النقاش ديالنا كاملين وفي مناسبات عدة. أنا إلى هاجروا عندي الناس من هذه المناطق اللي النشاط ديالهم الأساسي هو الفلاحة، من غندير هذيك الطريق، من غندير داك ال terrain. إذا هذه مشينا ترافعنا عليها، وهذا الراجل دار فيها عمل جبار وكبير، وهذه السيدة دارت عليها ترافع اللي يعني داكشي اللي كتشوفوا راه قليل.